أيام أشهد لا إله إلا الله، أشهد لا إله إلا الله، شهد يا أهلي شهد. صواريخ توقع باب البيت وفي ظهر البيت وعندنا، وإذا الزجاج راح فوقنا ما عاد قمت أنا وعيالي وإحنا غامرين في الرصاص وفي الزجاج وفي ما عاد إلا هربنا، قلنا العتمة يمسكونا والكلاب، حتى الكلاب معهم كلاب. هذول معتدين معتدين احنا بارين وش عندنا. هذه شغله والولاد قلت له هنا شوفي في ذا المكان. طب قال يا امه دعاني يا امه اشهد لا اله الا الله، اشهد لا اله الا الله، شهد يا اهلي شهد. احنا نقول له شبرين، نقول له كنيته، شهد يا شبرين شهد، اشهد لا اله الا الله، صبر يا اهلي الصبر.